توين فيلا فاخرة قيد الإنشاء بتصميم عصري ولمسات راقية، حيث تلتقي الفخامة بجودة البناء. توين فيلا صممت بعناية لتمنحك أسلوب حياة راق يجمع بين المساحات الواسعة والتفاصيل العصرية والتشطيبات الفاخرة ضمن بناء شخصي بمعايير عالية الجودة. الطابق الأرضي مجلس أنيق بمساحات رحبة، صالة عائلية فاخرة، غرفة نوم بدورة مياه خاصة، مطبخ خارجي مستقل. الطابق الأول 3 غرف نوم ماستر بتصاميم راقية، صالة عائلية بأجواء هادئة. الطابق الثاني غرفة متعددة الاستخدامات، سطح واسع بإطلالة جميلة، بناء شخصي وتشطيبات فاخرة، تفاصيل معمارية عصرية ولمسات راقية. الفيلتان بملكية واحدة. الموقع بوشر المسفاه بمنطقة سعال. مساحة الأرض 600 متر مربع، مساحة البناء 700 متر مربع. السعر 80,000 ريال عماني.